Bonjour tout le monde. Donc, dans cette vidéo, on va faire une étude de mouvement en coordonnées cylindriques. Donc, un type de repère جديد, d'accord, vidéo جديدة فيها un type de repère جديد فيها un système de coordonnées جديد aussi, هو les coordonnées cylindriques. Bon, في la vidéo اللي قبل هذه درنا les coordonnées polaires. Pourquoi? Parce que كان عندي un cercle تكون فيها un rayon R ou θ. C'est pour ça ولا عندي UR ou Uθ, d'accord. Maintenant, هنا عندي une cylindre, c'est-à-dire une cercle. En même temps راهي تطلع عندي le point M راهو هنا كي يبدا يتحرك يبدا يطلع من هنايا يبدا يطلع ويدور ان ميم طون داكوغ يدور ويطلع حتى يلحق للفوق. سي بور صح تشكلي سيلندر راح تشكلي اسطوانه مع لو كانت دائره فقط داكوغ ابري تولي اسطوانه. دونك واش راح نشوفوا؟ لا بروميير دي شوز قلنا فنعاود في البولير واش عندي لو فيكتور دو بوزيسيون او ام من الاو هذا حتى للام، هذا لو فيكتور دو بوزيسيون او ام. بالنسبه لليو ار يكون عنده نفس الاتجاه مع الاو ام، سيتادير اليو ار راح يجيني هكذا، هذا اليو ار. واليو تيتا راح يكون بي على 2، هذا البوان ام هذا غيكون لي بزاويه بي على 2 في نفس الاتجاه عقارب الساعه في لو سونس بوزيتيف، داكوغ. دونك هذا سي لو يو تيتا. اوكي هنا بيربونديكولار بي سور 2. maintenant هادية اذا جيت نمثلها هنايا في لو بوين ام، هذا هنا راهو في الدائره، هاو لو بوين ام في الدائره مازال كامل ما طلعليش، مازال ما عنديش لاكس زد. كيفاش نمثل؟ من الاول للام هذول لو فيكتور دو بوزيسيون، سيتادير كي نديرلو التمديد هذا هو لو يو ار. en même temps لو يو تيتا قلنا يكون متعامد، يكون متعامد مع اليو ار. هيدا مادام متعامد مع اليو ار وانا عندي دائره، كاين خاصيه تقولك بلي هذا المتعامد مع نصف القطر، ستاتير هذا مماس. هنا كنت راني اون 3 دي نرسمو هكذايا، هاوليك لو يو ار، هذا هو اليو تيتا، ديزولي يو تيتا، داكوغ. دونك هكذا في الاتجاه الموجب رسمنا يو تيتا. هنا كاين زاويه بي سور 2، مي كنت راني اون 3 دي، سي بور سا ماريش تبان لي زاويه بي سور 2. مي لو كان نبدا نشوف من الفوق نشوفها هكذا، داكوغ. maintenant هذا البوان ام راهو هنا، راهو في الام بلون، عندي مستوي في لاكس اكس و ايغاك، مازال ما بداش يطلع. دوك هذا الام راهو دار لي لهنايا وراهو دار وبدا يطلع. كي بدا يطلع واش يولي يتغير لي الزد اوسي، يدخل اكس جديد اللي هو الزد. هذاك الزد هو هذا، نقدر نخلي هذا كما نقدر نسحبو لهنايا مع اليو ار واليو تيتا ونرسمو لهنايا متوازي مع الزد الكبير هذاك، داكوغ، نسميوه الزد. اوكي دونك شو ولا عندي اليو ار اليو تيتا والزد، سي كلير. maintenant il y a une chose, juste une chose اللي حابه نقولها، سي كو هنايا هذا اليو زد هذا البوان ام، هذا البوان ام يبدا يدور باغ اكزومبل يلحق لي لهنايا، يفوت هكذا ويجي لهنا، هذا البوان ام ولا لهنايا، داكوغ. هذا البوان ام ولا لهنايا واش يولي عندي هنا؟ لو كان لو فيكتور دو بوزيسيون نرسموه هنا، عندي باغ اكزومبل ام 6 باغ اكزومبل، عندي هذه ام 0 ام 1 ام 2 ام 3 ام 4 ام 5، هنا لحق لي ل 6، طلع لي الفوق كامل. اوكي لا 6 بوزيسيون. دونك هذه ام 6 كي نجي راح نرسم فيها لو فيكتور دو بوزيسيون، واش عندي من الاو للام، هذا لو فيكتور دو بوزيسيون او ام، داكوغ. وعندي هذا لو فيكتور زد، هذا كي نطولو الفوق فيكتور زد. دونك واش تولي لي او ام هذا الاول بلس هذا الزد واش يمثلي او ام هذا التالي، لو علاقه شهر او ام هذا الاول كامل انيسيال بلس الزد راح يمثلي او ام هذا الفينال، داكوغ. دونك دون مانيير جينيرال كل او ام ان فيكتور دو بوزيسيون او ام خلاص دون مانيير جينيرال. واش يكون مكتوب من هذا او ام الانيسيال، هذا الاو ام انيسيال كيفاش كنا نرسموه، كيفاش كنا نكتبوه في لي كوردوني بولار. الاو ام واش كنا نقولوا يساوي هو ار فوا يو ار، هو ار هذا طول ار نصف القطر فوا يو ار باش نشوفوا لو سونس تاعو اللي هو نفسه اليو ار هذايا، داكوغ. دونك ار يو ار نصف القطر فوا الشعاع، الار كقيمه كموديول والاتجاه تاعو ولا المنحى تاعو نفس اتجاه منحى يو ار، سي سا. دونك الاو ام كنا نكتبوه هكذا في لي كوردوني بولار كي ما كانش يطلع. دوكا كي ولا يطلع اذا دونك لي كوردوني هادوك لي كوردوني بولار هما حاله خاصه من لي كوردوني سيلندريك وين الزد يكون زيرو. دونك انا كانت عندي هكذا في البولار. مانتونو راهو يطلع كان عندي ان بلون، دوكا ولات عندي ان فوليوم، زدنا له حتى الزد، عندي اكس ايغاك وزد.
واش راح نزيدو بلس زد فوا كا. علاش؟ كيما قلت لكم في دون مانيير جينيرال باغ اكزومبل او ام هنا ولا هنا ولا هنا، راح ندير الاو ام هذا التالي كامل هو او ام الاول بلس زد فوا كا علاقه شارل. اوكي دونك او ام هذا الاول كامل هو عباره عن ار فوا او ار. vous êtes d'accord avec moi بلس لو زد هذا زد هذا زد كفيكتور نسميوها الفيكتور كا، مي كمراكبه زد عنده قيمه دونك بلس زد فوا كا. في الحاله وين يكون ان بلون برك يكون تحته معناها زد فوا كا، هنا زد ما كاش زد راهو زيرو راهو منطبق عليه دونك سي بور سا تولي لي هاديه زيرو تبقى لي غير ار او ار. حيت ما اذا كانت اون سيلندر دونك تبقى لي زد فوا كا. هاد لا بارتي دوكا لا فيتيس كيفاش نحسب لا فيتيس. جو برونغ ان اوتر ستيلو داكور. كيفاش نحسب la vitesse est égale. Bon, la vitesse قلنا هي DOM sur DT, c'est ça. نشتق DOM sur DT. هذا المشتق تاعو اشتقيناه في لي كوردوني بولار في لا فيديو اللي من قبل. ديجا اون ا في كامل ليتود واشتقينا وخرجنا بلي R دو بوين موان R تيتا بوين او كاري هذه مضروبه في اليو ار شفناها في لا فيديو اللي من قبل بلس 2 R بوين تيتا بوين بلس R بوين of u theta plus donc je peux نشتق attendez je vais vérifier s'il vous plaît donc r point moins r theta prime ok de r point plus r هنا هذه deux fois d'accord fois u theta plus دوكا نشتق غير هذه علاش باش كان عندي مشتق دالتين هو مشتق الاولى زائد مشتق الثانيه. مشتق الاولى شفناه في الفيديو اللي من قبل ما يتغير فيها والو زائد مشتق الثانيه جوستومون هنا عندي زد بريم فوا كا. الكا كان يقولوا لي علاش ما اشتقيتيش كيما الاو ار والاو تيتا كنا نشتقوهم من قبل وريتكم كيفاش نشقوهم مي الكا ما اشتقيناش. بوركوا باسكو الكا هو كونستون. هنا شوفوا معايا الام راهي هنا الاو ار ها هو الاو تيتا ها هو فرضا انه الام راهي هنا الاو ار ها هو الاو تيتا ها هو فرضا انه الام راهي هنا الاو ار ها هو الاو تيتا ها هو باسكو الاتجاه الحركي يكون هكا داكوغ. معناها الاو ار والاو تيتا راهم يتبدلوا هذا او ار هذا او تيتا اوكي هذا الاو تيتا هذا الاو ار هذا الاو تيتا. اما الاو تيتا هذا والاو تيتا هذا اسكو راهم متوازيين؟ ما همش متوازيين دونك ما عندهمش نفس المنحى. لا ميم شوز بور الاو ار هذا والاو ار هذا اسكو راهم متوازيين؟ ما همش متوازيين ما عندهمش نفس المنحى. وهذا هذا الى اخره كامل عندهم نفس الاخرى اوكي. مي هنا في الزد كي نجي نشوف الزد الرئيسي هو هذا هو لو برينسيبال زد. كي نولي لهنا برك ندير له انسحاب نتجبدو لهنايا هاو يوليك زاد. لو كان نكون لهنا نجبد هذا لهنا يولي لي هاوليك زاد. مي كامل متوازيين راهم عندهم لو ميم سونس و لا ميم ديريكسيون اوسي دونك هنا سي بور سا نقولوا كا ستابل معناها هذا الكا ثابت داكوغ. هذا الكا ثابت ما رانيش راح نشتقو داكوغ. صايي كملنا مع لي كوردوني سيلندريك. مانتونون كومبليمون سور لو موفمون سيركولير. هنايا انا توجور نخدم كا جينيرال سي بور سا الار نشتقها داكوغ. الار نشتقها نقول باغ اكزومبل دوكا كانت دوائره هكا كبيره بعد كي طلعت صغار له الدوائره ومن بعد يعاود تكبر ومن بعد تعاود صغار يعني الار نديروه باللي يتبدل سي بور سا نشتقوه هنا. مي انا لو كان يمدوا لك في ليكسيرسيس بلي ار سي ان كونستانت ديجا غير تشتقوا من المره الاولى ينعدم لك سي با لو بان تلحق الزوجه اوكي. هادو كامل يروحوا بلي زيرو اوكي. مانتونون كيما قلت لكم عندي ان complément sur le mouvement circulaire. donc عندي R de T باش يكون عندي R اللي هو CTE اللي هو نصف القطر يكون ثابت donc OM c'est R fois UR d'accord maintenant la vitesse تكون la dérivée تاع هذا donc حنا بالحالة العامة تكون هي DR sur DT fois UR plus R d θ sur dt fois u θ. هذه في لي كوردوني بولار درناها هذه كي اشتقينا ل ار او ار خاطش ال ار دو تي كان من شكل ار صغيره فوا او ار. دوكا هاد الار صغيره هي عباره عن ار كبيره معناها ستان كونستانس هذه لا ديريفي تاعها تروح بالزيرو. هنا برك هذه برك اللي تبقى لي اوكي سيتادير وهذه في حد ذاتها هي واش تساوي لي او تيتا يقعد نفسه او تيتا. هذه تساوي ار دبليو. دونك هنا هذا لو ار بتي ار هذا لو غيون سي كوا سي لو ار كبير سي ان كونستون عنده قيمته اللي ما تتبدلش داكوغ.
والدبليو هذه دي تيتا سور دي تي، معناها مشتق الزاويه. هاو شنو هي لا فيتيس انغولار، هذه دبليو سي لا فيتيس انغولار. لا ديريفي تاع لونغل هذاك دي تيتا سور دي تي، هذه نسموها دبليو. ستاتير دبليو هي وشنو هي تيتا بريم كي نشتقوها مره واحده. داكوغ، دونك هذه نسموها لا فيتيس انغولار. اوكي، لا فيتيس انغولار. وهذه كامل لا فيتيس انغولار، يعني الزاويه كيفاش نقولوا لها، كيفاش نسميوها يا ربي، لا فيتيس انغولار سي السرعه الزاويه، سي سا السرعه الزاويه. السرعه الزاويه كي نضربها في الار في القطر راح تمدلي السرعه المنحنيه، سي سا لا فيتيس كورفيليني. هذه كومبليت تمدلي لا فيتيس كورفيليني. وي دونك صاي كي تشدو الكلمات بالفرنسي ابخي تحفظوهم. لا فيتيس كورفيليني السرعه المنحنيه، معناتها تضرب الار القطر في دبليو اللي هي السرعه الزاويه، لا فيتيس انغولار. السرعه الزاويه تكون بالراديان par seconde, c'est ça, radian par seconde. Ok. En même temps, عندي ال S comme toujours c'est R fois θ. هاد ال R fois θ يمد لي هاد ال S اللي هي الفاصلة الزاوية، c'est ça هادية. شغل هي في بلاصة ال X, c'est ça. Donc le ds sur dt, ds sur dt واش يمد لي؟ يمد لي R في θ prime, c'est-à-dire R fois W. معناها لا فيتاس تساوي لي R fois W. يعني عاودنا طحنا في نفسها. عندي طريقتين، اما نبدا بالفيكتور دو بوزيسيون او ام، اما نبدا بالفاصله المنحنيه اللي هي الاكس، يعني شغل معادله الاكس اللي هي الاس صا هي ار فوا تيتا اللي درناها من قبل، تخرج لي في تيكال ار فوا دبليو، سي لا ميم ريزولتا. مام تقدروا حتى تحفظوها باسكو لي ديمونستراسيون ماشي توجور يدومونديوهم الا اذا دومونديها لك في لا كيسيون. الحاجه نركز لكم عليها سي كو الار دي فوا يختلف. اوكي، دونك يمد لك باغ اكزومبل الاو ام يحسب لك، يقول لك احسب لي لا فيتيس ويقول لك احسب لي لاكسيليراسيون كيما درنا في لي كوردوني بولار ولي كوردوني سيلندريك. هذه لي كوردوني بولار ولي كوردوني سيلندريك الا واش يساوي، هذه الطويله كامل هذه ما تتحفظش. هذه انت كي يمدوا لك الفيكتور بوزيسيون او ام تشتقوا تسيب لا فيتيس، تشتقوا تسيب الا، وانت تميز وراه الكونستون وراه ماشي كونستون. ما تحفظهاش هكذا كعباره يعني عامه. انت كي مدولك بين شطارتك في خدمتك في ليكزارسيس اللي مدوهولك، بدا تشتق عادي يعني كيما المات، سي سا. دونك في الحاله العامه، احنا في الحاله العامه كما نعرفوا واش عندي الا، دونك راني حنشوف لاكسيليراسيون جوستومون راني عاودتها الا واش عندي ار نشتقو دو فوا موا ار في تيتا وكاري، هذه مضروبه في اليو ار، هذه كنت نهضر عليها لاكسيليراسيون. هذه اللي حاب يحفظها مي انت تقدر اذا شفت روحك باللي راك سيغ باللي تعرف تشتق، دونك ميم لا قالك مدالي ولا ديمونطري لي عليها راح تشوفها من بعديك، يعني تعاود ديمونطريها وحدك اذا كان عندك وقت تعاود تخرجها، تقدر تخرجها ليسونسيال تفهم. هذه سي كوا سي الحاله العامه يعني دون فاصون جينيرال. داكوغ، مانتون دوكا انا عندي الار كونستون، هذه تروح بالزيرو، المشتق تاعو هذا يروح بالزيرو، سي سا. دونك واش تقعدي لاكسيليراسيون واش تساوي لي؟ l'accélération واش تساوي لي moins r في تيتا بريم كاري هذه فوا يو ار بلس r فوا تيتا دو بريم فوا يو تيتا، سي سا. وهذه واش تمد لي الار هذا نعوضو بالار كبير، moins r كبيره كاري فوا يو ار بلس يو تيتا. داكوغ مانتونون هاد لاكسيليراسيون واش نبدا نسميها هنايا موا ار، هذه تيتا بريم قلنا هي نفسها دبليو، هذه نسميوها الفا، هذه نبدا نسميها الفا او تيتا. دونك نقول لكم شنو هي الالفا. بون دبليو قلنا بلي هي تيتا كي نشتقوها مره واحده، الالفا هي تيتا كي نشتقوها مرتين. داكوغ، هي اشتق تاع دي تيتا دو فوا بارابور لو طون. داكوغ واللي هي نفسها دي دبليو سور دي تي. بوكو باسكو دي دبليو هي تيتا بريم وحده، لازم نديروها البريم تاعها، ستادير نعاودو نشتقو دي دبليو سور دي تي. هذه واش نسميوها لاكسيليراسيون انغولار. هاد الالفا سي لاكسيليراسيون انغولار. هذه العباره كومبليكس لاكسيليراسيون كورفيلين كيما قلنا من قبيله لا فيتيس كورفيلين، بصح كي نشتق غير الزاويه برك مره واحده تمد لي لا فيتيس انغولار، اذا اشتقيتها مرتين تمد لي لاكسيليراسيون انغولار. داكوغ، j'espère que tout c'est clair. Maintenant on va passer à une autre chose, d'accord. Bon, très برك هنا لا تيتا
تساوي لي ار فوا الفا. هذا مضروب في يو ار، هذه الكومبوزونت غاديال، وهذه هي مضروبه في يو تيتا ستادير الكومبوزونت ترانسفيرسال. دونك الا الفا ا تيتا تساوي لي ار فوا الفا، داكوغ، اللي هي اوسي هذه الالفا بالغاديان سور سكوند او كاري، داكوغ. دونك هنا غادي نسميوها لا كومبوزونت ترانسفيرسال، كومبوزونت ترانسفيرسال. كوم دابيتود ما كان حتى حاجه تبدلت، يعني توجور نحكموا البرانسيب ابري نكمل به. مانتونون الباساج كيفاش نجوز كيما مقبله، كيما الخطا اللي جاز درنا الباساج من لي كوردوني بولار، العلاقه بين لي كوردوني بولار ولي كوردوني كارتيزيان. قلنا باللي الاكس هو ار فوا كوس تيتا والاي هو ار سينوس تيتا. مانتونون راح نشوف العلاقه لا ريلاسيون لو باساج de l'accélération angulaire à la vitesse angulaire et à l'angle polaire, d'accord. Donc le passage de A, qui on A c'est-à-dire accélération, tu fais moi, de l'accélération angulaire, d'accord, ici, oui, angulaire à la vitesse angulaire, et aussi et à l'angle polaire. هذه الحاجة جديدة، l'angle polaire. ماشي جديده مي تسميها برك ليها تيتا، داكور. لونك البولار هي تيتا، لا فيتيس انغولار تيتا بريم، والاكسيليراسيون انغولار تيتا دو بريم، سي سا. دونك هنا واش معناها؟ سي لانتيغرال. دونك انا عندي الفا، عندي لاكسيليراسيون انغولار اللي هي دي دبليو سور دي تي، معناتها لا ديريفي تاع لا فيتيس انغولار، سيتادير هنا دي دبليو كي نضرب تولي الفا دي تي. اوكي، ونديرهم في زوج الانتيغرال ديالهم. دونك هذه واش تولي اللي هي نفسها دبليو دو تي. Pourquoi W de t moins le W de t عند زيرو، هذيك الموا تروح ترجع من هنا تولي بلس W زيرو بلس الانتجرال هذا بين t و t زيرو تاع الفا فوا دي تي، هذه تقعد. اوكي la même chose pour le W c'est d theta sur dt. donc طرفين في الوسطين تمثلي d theta est égal W fois dt. نديرهم في جوج الانتجرال تولي تيتا عند تي وموا تيتا عند زيرو، ستادير نديها الجهه الاخرى تولي بلس تيتا زيرو بلس بين تي و تي زيرو تاع دبليو فوا دي تي. داكوغ، نورمالمون سي كلير اوسي. داكوغ، دونك عندي تي لا بيريود. وشنو هو تي؟ كان دونك نقول لكم يعني واحد الكلمات اللي تاع نشدوهم. تي هي البيريود. سي كوا لا بيريود؟ هي لو طون بور اون تور، يعني كي دير دوره واحده شحال يقابلها طون، هذه هي واش نسميوها لا بيريود. بور الاف هي لا فريكونس، هي لو نومبر ان بي ار، سي l'abréviation le nombre de tours dans une unité de temps, de tours dans une unité de temps. D'accord. Maintenant, un des cas particuliers, le cas particulier, le cas de mouvement circulaire uniforme. Mouvement circulaire uniforme, c'est quoi? Ce qu'on a dit, bien sûr, madame uniforme, je connais la vitesse constante. Madame la vitesse constante, ça fait uniforme. Madame RCTE, c'est-à-dire circulaire. باش نعرفوها بلي سيركولار معناها نفس القطر ثابت، وباش نعرفوها بلي يونيفورم لا فيتيس تكون كونستانت. مادام لا فيتيس كونستانت اوسي لو دبليو كونستانت، بيسك انا عندي لا فيتيس كي تكون لي كونستانت. لا فيتيس هي وشنو؟ هي ار فوا دبليو. هاي لك اتوندي، لا فيتيس هي وشنو؟ لا فيتيس هي ار فوا دبليو. دونك مادام لا فيتيس كونستانت، واش من هو لي كونستانت؟ دونك انا عندي الار كونستانت اصلا باسكو سيركولار، سي واش لازم يكون لي كونستانت اوسي دبليو هي لا فيتيس انغولار، لازم لا فيتيس انغولار تكون لي كونستانت. داكوغ، معناها لونغل كي يكون يتبدل بداله الزمن، يكون من الشكل ا تي بلس بي، لازم تكون داله تالفيه ولا داله خطيه باش كي تشتقها تبقى لك غير الميل اللي هو ستان كونستانت. داكوغ، اوكي. دونك عندي اون شوز اللي هي تيتا بتي تيتا زيرو بلس بين تي زيرو دبليو فوا دي تي. هذه درناها دوكا في لا ريلاسيون تاع انتغرال، نعاود كتبتها برك. هذه واش تساوي لي
دبليو معناها انا قلت لك دبليو تكون كونستانت صافي نخرجها برا واش تبقى لي بين تي و زيرو تاع دي تي صافي واش تكون لي من الشكل وشنو تيتا زيرو بلس دبليو فوا هذا تي سي صح واش من الشكل راهي مكتوبه تيتا دو تي خرجناها مكتوبه من واش من الشكل تيتا زيرو بلس دبليو دو تي هذه الشكل تاعها هو شن عباره عن هذاك شغل دبليو هو الار كونستانت تي شغل اكس بلس هذيك شغل البي الميل الى المنحنى ا اكس بلس بي داله تالفيه داكوغ تيتا زيرو اذا كانت زيرو معناها ما يوليش عندي بي تولي ا اكس هي داله خطيه دونك هذه هي الحاجه اللي تهمني maintenant qu'est-ce qu'on a aussi عندي theta de t theta de t moins theta 0 est égal quoi de p منايا theta de t moins theta de 0 كي نجيبها منايا واش تولي لي de p d'accord est égal wt معناها t le tour c'est quoi c'est 2p sur w نعاود هنا هذه كاين بزاف اللي ما فهموهاش دونك راح نعاودها هنا تيتا دو تي هذا نجيبو منها يولي بزيرو دونك انا عندي الانتيغرال تاع دبليو فوا دي تي دبليو لا فيتيس انغولار تاع لونغل هذاك لونغل يكون من الزيرو حتى ل 2 بي يعني انا فرضت بلي الزاويه من الزيرو حتى ل 2 بي c'est-à-dire 2 بي moins 0 c'est-à-dire 2 بي وانا قلت بلي هنايا هذه تيتا دو تي لو كان نجيب المعامله تولي دبليو دو تي معناها دبليو دو تي تساوي 2 بي انا فرضتها بلي دوره واحده سي صا تتبدل من 0 ل 2 بي داكوغ هذه سي جوست باش نخرج تي معناتها الزمن اللازم هذا تي واش يساوي 2 بي سور دبليو علاش باسكو انا قلت تي لا بيريود هي لو طون بور ان تور وان تور معناها فيه 2 بي هذا هو لونغلي تاعو 2 بي دوره كامله معناها تي هو 2 بي سور دبليو c'est simple pour la fréquence هي تساوي 1 على t c'est-à-dire المقلوب تاع هذه w sur 2p d'accord كملنا le premier chapitre le cinématique ça y est cinématique كامل كملناها donc بقينا le chapitre le deuxième chapitre في S2 في S1 désolé c'est le dernier chapitre في S1 اللي هو la dynamique في الفيديو الجاي ان شاء الله بربي ان شاء الله تكونوا فهمتوا et merci comme d'habitude si vous avez des commentaires si vous avez des questions n'hésitez pas de les poser d'accord allez au revoir